سلام، لسه مكملين مع كتابنا. وعلى الرغم ان انا لسه في الهابت الاولانيه، لكن في حاجه ملخبطاني مش عارفه بتتعمل ازاي، وانا ما احبش اتلخبط لوحدي. فيلا بينا على السنبوره ونشوف ايه الموضوع. دلوقتي واحنا على السنبوره، الكتاب بيقول كالاتي: ان عندنا الحياه بتاعت البني ادم، اللايف اسيتس او الرصيد بتاعنا، ما فيهوش غير حاجتين اتنين. الحاجه الاولانيه هي الوقت، والحاجه التانيه هي انرجي اللي هي الطاقه. وحياتنا اللي ما فيهاش رصيد غير الاتنين دول، فيها الورك او الشغل، وطبعا ده معناه الفلوس، وفيها السوشيال اللي هي الفاميلي والفريندز، وفيها احنا اللي هو البارت بتاع المي، اللي هو بقى علاقتك بربنا، التنميه الذاتيه، التعليم المستمر، النشاطات، الهوايات، كل الكلام ده. احنا دلوقتي لو اخدنا الجزء بتاع الورك اللي هو الورك والماني، وركزنا حياتنا كلها باستخدام التو اسيتس بتوعنا اللي هم التايم والانرجي اللي هو رصيدنا في الحياه، اللي والنبي ما حالتنا غيره، وركزنا كل تركيزنا على الورك، بنشتغل بنعمل فلوس في واقع الامر احنا بنخسر رصيدنا وبنجمع اموال، لكن الاموال دي مش بنكسبها احنا يا بنحوشها لحد هيبقى بريسيدرز، حد هيجي بعدينا ورثه، او حد حوالينا بيستغلنا. ففي الحاله دي المعادله بتاعت التركيز على الشغل وبس هي معادله خسرانه. المعادله بتاعت السوشيال، الفريندز والفاميلي او الحياه الاجتماعيه، لو استغلينا كل الوقت وكل الانرجي بتاعتنا على السوشيال، على ان احنا نكون بيبل بليزر، في واقع الامر احنا بنخسر برضو وقتنا وبنخسر طاقتنا، وما بنكسبش حاجه ولا حتى التقدير، لان مفيش حد هيلاقي زي ما بيقولوا ايه بارد وما يحطش ايديه وهيعترف بجميلك عليه، او هتلاقيه جنبك واقف. انت خلاص بقيت كده في وضعيه البني ادم المضمون المستباح. فبرضو دي انت بتخسر وقتك ومجهودك، لكن بتتاذي مش بتتقض. وطبعا ما حدش هيكتب لك على خدماتك دي ايصال امانه، ولا يكتب لك ورقه اعتراف بمجهودك الخارق وانك ضيعت وقت ومعاك، فده يبقى غباء. اللي بعدها اللي هي المي، اللي هي علاقتنا بربنا، علاقتنا بنفسنا، اللي شامله الهوايات وشامله ان احنا نفضل نتعلم تعليم ذاتي، نبدا ان احنا نحاول نطور من نفسنا، اليوم اللي بيعدي علينا ما يبقاش زي اليوم اللي قبله، كل الكلام ده. لو كان تركيزنا على نفسنا هنلاقي نفسنا بعد كده alienated، معزولين، ملناش علاقه بالسوشيال ولا بالورك. يمكن نكون كمان من كتر ما احنا مركزين في السكه دي فقدنا القدره على ان احنا نكسب رزقنا، فاصبحنا برضو هنضيع وقت ومجهود، لكن الوقت والمجهود ده ملوش مردود يساعدنا على السستينابيلتي او ان احنا نكمل في الحياه. جميل، ده اللي انا فهمته من الكتاب لحد دلوقتي. المشكله بقى فين؟ ان الكي بتاع الحل بتاع الموضوع ده ان احنا المفروض نعمل الثلاث حاجات دي مع بعض. ازاي يا بني ادمين؟ هي دي المشكله، بيتعملوا ازاي؟ وخصوصا لو في بني ادم انتروفيرت، يعني هو اصلا فكره ان يكون عنده انرجي ممكن يديها للجزء بتاع المي وللجزء بتاع الورك، لكن الجزء بتاع السوشيال ده بيمص طاقته بتخلص، بطاريته بتفضى، عايز يتحط على الشاحن من 9 بالليل ل 9 الصبح. بتعملوها ازاي؟